عطيكم نوع انا بحبه ذا موت مقوع على مقول هذا يا لا ده طفل صغير كنت هنساه ورايا طب انا هستناه عشان يفرح مش مهم انا انا كتب الشوكولاتة انا بحبها ده هموت من الجوع لما اكلها بقى يا لا ده في طفل صغير بيقول لي يا عم انا جعان ده انا هسيب له الكيك ده عشان يفرح مش مهم انا ايه ده؟ انا طعم السلاحين اللي انا بحبه ده هموت من الجوع اسناني واقعه بقى لما اخدها يا لا ده في طفل صغير ورايا ده انا هسيب له طعم السنان ده عشان ياكله ومش مهم انا ايه ده؟ انا اكل الجوز اللي انا بحبها بس الولد الصغير ده انا ما بحبوش انا هاكل بقى الكوره دي واخليه هو يعيط. مع بعض شوف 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 ايه ده ما سابليش حاجه؟ اما اروح بقى اشوف الخير جبل ايه النهارده عشان اجعان قوي. ايه ده؟ انا الطفل من اللي انا بحبه ده اموت من الجوع لما اكلها بقى. يا لا ده في طفل صغير ورايا بيقول لي انا جعان طب انا هسيب له الطفل الملون ده عشان يفرح ومش مهم انا الله يا طفل الملون طعم حلو قوي